السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسن طنطاوي، والنهاردة هنغير سير الدينامو أو سير المجموعة في العربية شيفروليه افيو. سير المجموعة أو سير الدينامو بيعتبر من أهم السيور الموجودة في العربية، لأنه بيقوم بإدارة الدينامو وكمان ترمبة المية وكمان الكمبروسر بتاع التكييف. وفي الحقيقة لما بيحصل أي خلل في سير الدينامو أو سير المجموعة بيتوقف طبعا الدينامو عن العمل، وبالتالي ما بيكونش فيه شحن رايح للبطارية والعربية بتتوقف. كمان لما بيحصل خلل في السير او قطع في السير، اللي بيحصل برضو ان ترمبة المية ما بتشتغلش، وبالتالي ما بتقلبش المية، وهيحصل ارتفاع مفاجئ في درجة حرارة الموتور، وبرضو العربية ممكن يحصل فيها شوك او يحصل فيها مشكلة. كمان الكمبروسر بتاع التكييف مش هيكون برضو في إدارة لكمبروسر التكييف، وبالتالي مش هيكون في تكييف. ففي كل الحالات انقطاع سير الدينامو بيسبب مشكلة مفاجئة للعربية. سير الدينامو يا جماعة بنغيره كل 50 أو 55 ألف كيلو على حسب النوعية أو على حسب الجودة بتاعة السير. طبعا من الضروري إن احنا نجيب السيور الأصلية عشان تعمر معانا لفترة أطول. يلا بينا نشوف طريقة تغيير سير الدينامو في العربية شيفروليه افيو. سير المجموعة أو سير الدينامو في العربية شيفروليه افيو هو بس بيلف حوالين الدينامو وكمان الكمبروسر بتاع التكييف وترمبة الباور، وبياخد أو بيستمد دورانه من الكرنك. وكل الادوات اللي انا محتاجها بس عشان انزل سير الدينامو من العربيه شيفروليه افيو هو مفتاح 15 بناحيه، وده هستخدمه عشان ارخي منه بلة الشداد واسقط السير. يلا بينا نشوف. هنبتدي نرخي بلية الشداد. ادي سير الدينامو او سير المجموعه. طبعا قبل ما اركب السير الجديد لازم اطابق الاثنين على بعض عشان اشوف هو نفس المقاسات ولا لا. طبعا هو بيكون مكتوب عليه الرقم بتاعه مثلا زي ما هو موجود كده هنا، زي ما مكتوبه هنا كده قدامه، ادي جي ام 25 18 30 21 ده الرقم. وممكن برضو نطبقه هنا باللي موجود على العلبه او على السير الجديد. ادي هنا برضو جي ام 25 18 30 21 هو نفس الرقم. ولكن لو انا مثلا الرقم مش واضح بالنسبه لي هطابق السير القديم بالسير الجديد، هشوفوا نفس الابعاد ولا لا. بطبق الاثنين كده على بعض عشان اشوف هم نفس المقاسات ولا لا. هنركب السير جديد، بنسقطه من هنا كده الاول. لو حسينا ان احنا هنتلخبط في تركيب السير، ممكن قبل ما نفكه نديله صورة بالموبايل او نرسم رسمة على ورقة خط سير السير. طب السير هنا لافف لفة كاملة على طنبورة الكرانك، وبعدين ماشي من تحت رايح على الكمبروسر، وبعدين طالع
لفوق على ترومبة الباور، ولافف من تحت البلية وماشي كده. يبقى ادي الزيادة هنا، الزيادة هنا اللي انا ماسكها في ايدي دي همررها من تحت قاعدة الموتور وامشي بيها لحد الدينامو. ويجي هنا دور بلية الشداد اللي هي هريح عشان ايه؟ اشبط السير في مكانه على طنبورة الدينامو. هنرخي البلية عشان نركب السير على طنبورة الدينامو. تمام كده. احنا طبعا هنا كنا حالين العمة عشان توسع لنا وعشان التصوير يبان معانا. السير ركب اهو، واهم حاجة يكون مشدود بالشكل ده، مفيش اي ارتخاء. لو في اي ارتخاء معناها ان ايه؟ في حاجة مش راكبة في مكانها مظبوط. هنركب العمة في مكانها. طبعا احنا كنا حالين الكارتيرة دي عشان بس تكشف لنا هنا مكان ايه؟ بلية الشداد. بعد كده هندور العربية عشان نتأكد من سلامة تركيب سير الدينامو. أتمنى أن يكون الفيديو عجبكم. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.